मोहब्बत से समाज कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकान अमरुल्लाहि क़दरन मक़दूरा। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. يا وسبحوه بكرة
مسيدا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح سبحان الله سبحان الله سبحان الله سلامة ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك سبحان الله سلامة سلامة الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان الله سبحان الله فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا سبحان الله سبحان الله فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب آمنت بالله صدق الله العظيم